شو التخمام تاع les DZ؟ يجوا يزقوا الماء، زعما يزقوا ويدعوا وصوالح، ومن بعد يقيسوا البلاستيك، يخلوه sur place ويروحوا. شفتوا التخمام تاع les DZ كيفاش يخمو؟ يزقوا ويدعوا ومن بعد يقيسوا البلاستيك، يخلوا البلاستيك ويروحوا. كاع اللي داروه راك فاهم نفسك كيف، بعد يقلعوا لها والديها. فاهم؟ انا قلت لكم ذاك النهار، قلت لكم les DZ ما يقطعوش نيشان. Par exemple كيما هكا، ما يقطعش منا نيشان هكا، كيما هكا يقطع هاك ولا يقطع هاك، ومن بعد يقعد يخزر فيك هكا ويقعد يحمر في عيني فيك، تولي انت فيك la faute، راك فاهم؟ غالب ما يتنظموش، راك فاهم؟ Heureusement راهم كاينين هذوك les jeunes، الله يعطيهم صحتهم، الشبيبات تاعنا راهم à chaque fois راهم يجوا ينقوا القبور، الله يجعلها ميزان حسنه، ربي يخلصهم على حساب قلوبهم. راهم يجوا ينقوا، راهم يقلعوا السحور، يقلعوا اللي كيسموه، يقلعوا. Eh oui, mais sinon راه طلع عند با منا، الله يرحمه ويوسع عليه. با يا با يا با، شحال توحشنا لك. خويا، لا اله الا محمد رسول الله، يا ربي لا اله الا محمد رسول الله. عند با حبيبي توفيق. ماذا يا ولدي؟ عاودوا ولوا les Africains من جديد. كاع يجي يدعي لهم توفيق ولدي، بارك الله فيك. امين يا رب العالمين، الله يجازيك ولدي، الله يجازيك حبيبي. شكرا. غادي تسروالك هذيك المجد. روح خويا ادعي لها، روح ادعي لها. انا عند بوها هنا. قاعد يدعي لهم توفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. ملائكة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم لا أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. توفيق قال لك غير ندعي لهم كاع، ما نروحش من حتى ندعي لهم كاع. ما تروح. صح هي صح، جمع شوف جمع جمع صح هي. ادعي لها ادعي لها ادعي لها خويا، ادعي لها بالرحمة باش نروحو خويا، رانا retard. يا ربي شفنا في اسمك في الرحيم، يا ربي في الرحيم. بارك الله فيك، الله يجازيك. اسلم عليا، روح اسلم عليا، اسلم على بابا يا العمر تاعي. ادعي لي لبوك خير ام حبيبي، ولدي كبر يدعي لي لبوك، يحفظك ان شاء الله يا ربي. زيدني واحد، زيد واحد. هنا رانا خارجين، رانا شوية تاع retard، رانا شوية retard، تو رانا خارجين. شحال راه الساعة؟ راها 12:15. كان والو دروك، على بالي بلي ما y a rien de spécial، بقى والو فاهم. C'est normal، جينا retard وما زعما ما خاصنا والو، ما كاين غير خبز. دوك شوفوا الا كان نشرو الخبز. شوف اي هذا هذا شكون ياكل هذا يا بحالك؟ Vraiment با با كركوف راهي من بعد رو خلوطه راه صاريه هنايا، غاشي اللي هنا كل شوي يميل، كل شوي يميل، كل شوي يميل، كل شوي يميل كابويا. واش الموت؟ تاع بطايا دروك. هيا 400 قسمه ديال 400 400 400. عنده خبز قطع كوشة ولا ما بقاش. السلام عليكم. ما بقاش هذاك اللي نهار ندوه خي. وحده من هذه سي. عنده زوج. خويا عطينا زوج. مطلوع ما بقاش مطلوع. والو راه الزين تاع كوشة. توالى اللي راك تشوف فيهم وباقي هذا اللي راني- والله الا رجع جي شوف. الله يفتح عليك. هيا ها كوشة وعطيني زوج كوشة. هذوك زوجين هما تاوعي. نعطيك خويا على حسابي من هذا. يبغى قلبك خويا. شتا تاوعي كانوا يقالعوا فيهم. طاش كاع مدرين والله ما باقي. ها هو التالي شت له. الله يجازيك. تشوفوا تحياتي. شحال راه البنان كيلو؟ 140. ها؟ 140. 140 140. 8 هذا هو اثنين. اذا هو باغي مسكين. واه ما راه صايم. 48 قالنا البنان. انا هذاك طريق تلاغ دايرها 45. الور شنو طريق؟ شوف شوف هذا البرغال. شحال السكوب؟ صغيرة قدام البورة ميت كاع هذاك السكوب. ها السكوب هذاك راه كاع ميت هذاك. 10000 15000 ندي حبة. Oh my God توفيق سمعوا؟ You speak English توفيق؟ هذا تقليدي هذا. بس كاع هادي في الطين والله انا نبغي الماكلة تاع الطين. البنان وكش ولا fraise ولا شري ما طريقت لها. Au moins c'est moins cher puis c'est plus sûr. وغير حدايا ما بغيتش نرفد نطق روحي. الزيتون تانيك ما ديناش parce que راه عندنا بزيادة. نضري نروح عند على امين خونا فينا c'est fini وقتها راه تجي vraiment ناشفة. راه 30000 30000 و 25000 وناشفه ماهيش ما تجي même pas مليحة. صاي مشي وقتها donc تنشف كي شغل تنشف. ولا توفيق ولا الحقره. دي بوفا يعطيك وحده. هاي راه دي وحده. دي هادي دي وحده. شحال نعطيك خاي بوفا؟ 2000. انا غادي نصلوا الجمعة ان شاء الله باذن الله. الله يجعل ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. اليوم تما درنا كلشي vite fait، واليوم ما رانيش وحدي، غادي نصلي الجمعة انا وتوفيق. توفيق جمعه اخوان المسلمين وريهم راه مشات. ها هو توفيق شفتو اخوان المسلمين. وراك غادي المسجد الحرام، المسجد الاقصى، المسجد الاقصى راه غادي المسجد الاقصى اللي ديزير. قول لهم وراك غادي، قول لهم وين غادي، وراك غادي المسجد الاقصى، راه غادي المسجد الاقصى. سمعتوا les DZ باش يحرر فلسطين. راك غادي المسجد الاقصى باش تحرر فلسطين. السلام عليكم محمد، غاي جاري لاباس؟ الحمد لله الحمد لله خويا الحمد. شتاه الله يبارك فيك، الله يحفظك محمد. الله يحفظك محمد، انت ثاني الله يحفظك. توفيق راه غادي المسجد الاقصى باش يحرر فلسطين. يا توفيق ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، يا ربي لا اله الا الله محمد رسول الله. أنا جاي نيشان مع الآذان توفيق، أنا جاي نيشان. السلام عليكم. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد لله كل شيء قدير. سبحان الله واتوب اليك يا الله.